سرق مني الموبايل. انا متأكد ان هو اللي خد الموبايل بتاعي، لانه محدش كان موجود في المكان ده غيره، وللأسف هو جاري قريب مني. استنيته يجي يدهوني، يقول لي خد انا لقيت الموبايل بتاعك ده واقع. قعدت اتابعه من بعيد واتعمد ان انا ابقى موجود في اماكن هو موجود فيها، وطول الوقت شايفه حرام الموبايل. حتى لما بيرن تليفونه بقول يمكن بالغلط يطلع تليفوني من جيبه، لكن ما بيغلطش الغلطة دي ابدا. حرامي موبايل محترف. قعدت استنى وقت طويل عشان يرجعه، مفيش. ساعات كنت بسمع رنة موبايلي واتحرك ناحيته واعتقد انه في جيبه هيطلعه دلوقتي هيطفيه، بس للأسف قبل ما اوصل بيكون هو قفل صوته. حاجات شبه كده كتير. طول الوقت بقى في ذهني منفعل ومتضايق، لغايه ما قررت ان انا هروح واواجهه واقول له هو انت مش ما لقيتش الموبايل بتاعي؟ ما شفتوش حتى لو بالصدفه؟ مش لازم اقول له يعني يا حرام الموبايل. سالته، قال لي لا خالص، بمنتهى البجاحه والاحترافيه في الرد. المهم الليله دي انا بعد ما روحت قعدت طول الليل بغلي يعني، ومش عارف اعمل ايه. سقط من نظري وتشوه ومش قادر اتصور انه شخص زي دوت قريب مني يطلع منه الفعل الحقير ده. وفجأة لقيت حاجة بتنور وسط هدومي. كان في شوية هدوم محطوطة كده على كرسي في أوضة النوم، فلقيت في حاجة بتنور في قلب الهدوم. قمت بصيت لقيته الموبايل بتاعي، الجرس بتاعه مقفول، للأسف نسيته سايلنت، وكان محطوط وسط هدومي. يعني مش هو اللي خده، مش جاري اللي انا طول الوقت بتهمه ان هو حرام الموبايل، مش هو. ادركت ان الحرام الحقيقي هو انا، لاني سرقت منه امانته، ظلمته، شوهته في ذهني. والحقيقة اني كمان تعبت نفسي وارهقتها ووجعتها بفكرة اني انا اتضحك عليا، انا اتسرقت، طيرت النوم من عيني، تعبت نفسيتي، ضغطت على اعصابي. انا الغلطان في كل دوت. كتير بنشوف في الناس صور ذهنية انا بس اللي شايفها، وبلقي باتهامات جزافا على الناس وشوه صورتهم، والحقيقة اذا كان في حد في الموضوع ده كله مشوه فهو انا.